الأجواء الحلوة. القصيدة تقول: المدمن على الحضن يتنفس ملاقات، المدمن على الحضن يتنفس ملاقات، والفارق ولف بس أمه للصبرة. المدمن على الحضن يتنفس ملاقات، والمفارق ولف بس أمه للصبرة. اللي يقطع وردة جند الآل وما يضيف، الما يشتم الزهرة يشتم الزهرة. المفارق ولف على الهوى يسوي ضراب، لحد ما يجي يعاقب كل نفس حسرة. حبيتك بكل ما أملك من إحساس، حب المام عرسل ريحة الحضرة. ما ينشبع منك حاضنك واشتاق، واقول اتمنى خيط خسره ويخسره. اذا كضيت ايده تنافس ويا الغيم، الترافل بيك تحيي الميت بقبره. فقير انا، فقير انا، وضحكتك ملكتني الكون، واحس كني رئيس العالم بكبره. ايش حالاتك من خلق باب اول من التين، الحلوين الوراك انخلقوا وشاله. اشهق من تمر شهقة الشاف الموت، وبين عيونه عرضت صورة عياله. وراك ايش قد مشى هنيال ظلك بيك، انت اول بشر بي يحضن خياله. وراك ايش قد مشى هنيال ظلك بيك، انت اول بشر بي يحضن خياله. تسعى المفطرات العاشر انت تصير، حتى اللي يغض شوفه يشوفك بباله. يا فرحة اذان المغرب برمضان، العيد بلون وجهك يمسح هلاله. خطية شاف غيرك يفتقد للذوق، انت الما يحبك ما ادري شماله. خطية شاف غيرك يفتقد للذوق، انت الما يحبك ما ادري شماله. الخدك يرجع اصل البرتقال الزين، خذوا منك شوية وزرعوا دياله. على ابواب المساجد لا تمر ممنوع، اذا شافك الشيخ تفرهد احواله. اذا شافك الشيخ تفرهد. صح لسانك.